دونك هنا سي اون ابليكاسيون اللي تمنح للمستهلك يقدر يحوس على بلومبيي ولا على وحده طيب باغ اكزومبل غاتو. Bonjour, je me présente, je suis Bakay Amin, je suis le fondateur de l'application Hna. في واش تتمثل هنا؟ Hna c'est une application tout simplement تحط en relation المنتج مع المستهلك. كيفاش جاتكم فكرة هنا؟ كيفاش جاتني ليدي تاع هنا سي افيك اون اكسبيريونس كو جي يو بيرسونيلمون وشفتها تانيك اوتور دو موا الناس اللي تحوس على خدمه والناس اللي تقدم خدمات في بعض المنصات في سيغتان ابليكاسيون اي تو و يا توجور سيت دوموند اوسي. انا جاتني هذه الفكره هذه باسكو كون في قهوه بليزيور فوا اي تو ونسمع هكا اوتور دو موا الناس تحوس على منتج ولا صانع ولا حرفي يقعدوا يحوسوا عليه اي تو، يخرج هو من هنايا 5 مينوت بلو طاغ انا مازال ما خرجتش من القهوه يجي واحد يقول لهم راني خصني خدمه راني فوالا بلومبي وراني قاعد هكاك اي تو ما عنديش اسكو كش ما تعرف برونشيني. واش هي الخدمات اللي تقدمها هنا؟ هنا كما قلنا سي اون ابليكاسيون اللي تحط اون كونتاكت المنتج مع المستهلك. مي دركا اون فا بارلي دو المنتج حنايا اون ابري في لابليكاسيون هنا تسمى المنتج بصفة عامة، الحرفي اللي عنده صناعة في يديه، لو ماغازان، لو بروفيسيونيل اللي عنده ديبلوم واللي ما عندوش ديبلوم، سيتادير كون برون اون جينيرال اللي عنده صناعة في يديه. دونك هنا سي اون ابليكاسيون اللي تمنح للمستهلك يقدر يحوس ان ريوناج، يقول باغ اكزومبل نحوس على بعد 100 متر ولا 200 متر ولا 1 كيلومتر، نحوس باغ اكزومبل على بلومبيي ولا على وحده طيب باغ اكزومبل غاتو. الابليكاسيون هنا تاخذ بعين الاعتبار لا ديليميتاسيون جيوغرافيك تاعو جوستومون باش تلقى له اقرب بيرسون اللي راهي يقدموا اللي تقدم له لو سيرفيس اللي يحوس عليه هو. واش هي الصعوبات اللي راهي تواجهها هنا؟ الصعوبات اللي رانا نواجهوا فيها ولا اللي تلاقيناها في لابليكاسيون هنا سي لا بريز اون مان، نولفوا المستهلك جوستومون بهذا لو جور دابليكاسيون هذه اللي سو باز سور موقع الجيوغرافي. واش هي الحاجه اللي تميز هنا؟ نعطيك ليكزومبل تاع جوجل ماب يعطي لك اون كارت فيها لي سكيا تما على وين راك في لا ريجيون هذيك واش كاين كاع في لا ريجيون، باغ اكزومبل دي ريستورون دي سوبرات دي بيرو تابا دي زيكول دي موزي تو. حنا الميزه تاع هنا سي كو اعتمادا على لاكارت هذه تعطي لك كاع واش كاين قدامك كوم حرفيين ولا كوم منتجين، من صافا من الحانوت للسوبرات الحرفيين اللي عندهم صناعه في يدهم، باغ اكزومبل اللي تصنع غاطو، طباخه، بلومبيي، الكتريسيان، ساشون كو لابليكاسيون هنا فيها بلو دو 1600 ميتيي كي سون ريبرتوريي في لابليكاسيون. دونك فورسيمون راك رايح تلقى لو ميتيي تاعك ولا الصنعه تاعك انت اون طونك مقدم تسمى خدمات، وانت اوتون كو مستهلك راك رايح سيغمون تلقى في هذاك لو ريوناج هذاك لو بروفيل اللي راك تحوس عليه ولا الصنعه اللي راك تحوس عليها. هل يوجد طلب حقيقي على خدمات هنا؟ طلبات راهي موجوده هي في المارشي الجيريان. ديجا كي تدخل سيغتان مواقع و سيغتان زابليكاسيون راك رايح تلقى بزاف الناس يحوس على خدمه، وراك راح تلقى اوسي دي زانونس تاع الناس يقدموا هذيك الخدمه هذيك. حنايا لابليكاسيون هنا سي اون ميز اون ريلاسيون ديريكت qui se base على الموقع الجغرافي et instantanément. ما كان له انت تروح تشقى باغ اكزومبل دير اون انونس والاخر والمستهلك يروح يدير اون انونس باش يحوس على الصنعه تاعك. راكم في زوج في هنايا اي سا سباس انستانتانيمون. اللي خلانا فريمون امبرسيوني سي كو لو بروميير جور دو لونسمون ديجا يا يو اون بريستاسيون كي ا ايتي فات. هل المشروع هنا قابل للتطور والتوسع؟ هنا راح تكون لهيه جوستومون عندنا بوكو دو ميز ا جور ديجا اللي خليناهم افون دو لي لونسي باش نولفوا دابور لوتيليزاسيون تاع هنا ونولفوا سورتو لوتيليزاسيون اللي تعتمد على الموقع الجغرافي اللي هي لا سوليوشن برينسيبال تاع هنا. اون فوا تما المستهلكين ولا يولفوا لي زوتيليزاتور يولفوا بلابليكاسيون هنا، on va lancer des nouvelles mises à jour ان شاء الله.